الخير جنايتنا الاعزاز، تحياتنا لكم. واليوم المخاليف سوت شيء ما يصير، ما يسوي مخلف وعلي. طبات اليوم كارثية. ويانا تقريبا اثنين ثلاثة جابنهن وجن، وعدي المرجان تأخر والكمرلي استوهن اجن. ويانا هسه جوزي، ويانا اعتقد اثنين حمور ثلاثة. تحياتنا لكم، لا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة. شباب اذا جانا صيد اليوم اريدكم تصعدونا المقطع باللايكات، ما مشترك خلي يشترك، يعني تفاعلكم كل الزين. تحياتنا لكم. يعني اكو ناس ما فارغة الا بالعمل الا بالشغل، ومو كل الوادي والطب يعني مو كل وادي يوميا تنزل على اليوتيوب، اكو عالم عندها شغل. تحياتنا لكم. وشوف والله لو مو هذا هنا واحد يتلقى الحمام الا يوميا 6 7 مش 5 4، بس هنا واحد يتلقى الحمام تنوع. هذا يعني شباب كلش قريب عليه، يعني هنا بصفي هاي الحمام يطير سويه. يقول لك هسه بس انزلاني يظلن يطبعهن سيد واثق الزاملي. شوف انه هسه راح يخرطن مالاته لان هن كبار. هاي هاي قبال غني شباب طلعتهن من كؤم الحمام. كان هذا الجوزي واعتقد احمر، جوزي مشعشل بس مو حظ اعتقد، والله جوز نازل، بس المصيبة الأحمر هذا المتعسل يجر بيجر. والله إن شاء الله الجوز والأحمر واللوز كله. شرد الجوزي وشردين بقى أعتقد والله بس واحد. راح تشوفين شرك بريشات البيض شباب. وأنا تقريبا اثنين عرب أن انصقر الحمام. هسه هاي واحدة معسلة بيهن تريد تشرد. هسه والله مصيبة، شوف التخبيث شلون يخبثن. والله العظيم كارثة. وايش طير والله، واشقر بس شوية معسل. حيوان نريد يحط وما خلانا. شوف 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 لا ما قاعد اقص ايدي والله. ينزنز مال المرض شوي، خليه يأمن. هو هم قام ياكل هذا شباب، هذا المشعشل الحافي ها يم الكمرلي. هلا هذا شباب باب الكمين، والله لو شوية بعد طعام جواب. اندحت جوا شباب. وين تريد وياك؟ ارجع شوية بعد. يلا بالخانة مال الزاملي. تحياتنا لكم، لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. والله اللشوى البصل على ذانكم كم واحد. شرف محمد. خلينا نفتح الباب على مود ما يتعبنا. يلا عيني. صور لكم اول باول. هسه على ما ينزل كمشه باليد. شباب ترى تليفوني كلش تعبان، كفيلكم العباس ابو فاضل. يلا انزلوا لك، يلا طوب هلا الى المشاهدين. هذا هو متابعينا العيون المحافظات والعيون الناصرية والديوانية. والله عمي طير اشقر للاخير. شنو انت؟ تفليش. يلا شباب، مشاهدة ممتعة.